الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأمر بالعدل والإحسان، ونهى عن الظلم والطغيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من قام بالنصيحة والدفاع عن الحق، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فإنها الزاد ليوم الميعاد والدرع الوقائية في كل فتنة وشدة. إخوتي في الله، إن مما يدمي القلب ويدمع العين ويحير العقول أن نرى في زمن كثر فيه الباطل وندر فيه من يتكلم بالحق أناسا من خيار هذه الأمة من العلماء الربانيين والدعاة الصادقين يقيدون في السجون ويزج بهم في الزنازين، لا لجرم اقترفوه ولا لدماء أراقوها، ولكن لكلمة حق قالوها أو نصيحة خالصة بذلوها. منهم ذلك العالم الجليل والقاضي الموقر والخطيب في بيت الله الحرام، الشيخ صالح آل طالب، الذي ما عرف إلا بالخير والعلم والدعوة، وما عرف عنه تكفير ولا تفجير ولا غلو، بل كان يرسخ معاني الوسطية ويربي الناس على تقوى الله. ثم إذا به يعتقل بعد خطبة أنكر فيها المنكر وحذر فيها من التفلت من القيم، وما سمى فيها أحدا ولا خرج فيها عن الإطار الشرعي، فحكم عليه بالسجن 10 سنوات ثم زيدت إلى 20 سنة. فأي عدل هذا؟ وأي ميزان يوازن به الكلام والخطب؟ يا أيها المسلمون، إن العالم إذا سجن فكأن مصباحا أطفئ، وإذا أسكت أهل الحق تكلم أهل الباطل وساد الجهل وانتشر الظلم. قال تعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب. فلا يكونن أحدنا شيطانا أخرس يسكت عن الحق أو يجامل في الدين، فإن كلمة الحق عند سلطان جائر من أفضل الجهاد. اللهم إنا نشهد أن العلماء هم ورثة الأنبياء، فلا تجعلهم غرباء في أرضك ولا مسجونين في بلاد الإسلام. نقول ما سمعتم ونستغفر الله لي ولكم فاستغفروه